تزود من الدنيا فإنك لا تدري، إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر، فكم من عروس زينوها لزوجها وقد أخذت أرواحهم ليلة القدر. كم من صغار يرجى طول عمرهم وقد أدخلت أرواحهم ظلمة القبر. كم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري. فتزود من التقوى فإنك لا تدري، إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. كم من سليم مات من غير علة، كم من سقيم عاش حينا من الدهر، كم من ساكن عند الصباح بقصره وعند المساء كان من ساكن القبر. فداوم على تقوى الإله فإنها أمان من الأهوال في موقف الحشر.